Par rapport يعني النتائج المباراتين اللي فاتوا، لازمنا un miracle باش الفريق ان شاء الله يكون اذا عندنا حظ على 1000 ان شاء الله. الجزائري دائما يبقى متمني الخير، وان شاء الله اللي رانا نتصوروه يكون، لكن نقول لك ضئيلة بصراحه.